السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلونكم شباب؟ شخباركم؟ شباب، اليوم جبت لكم الحلقة الأولى هاي شباب عن لعبة ماينكرافت، وكتبوا لي بالتعليقات شباب لا تريدون استمر بلعبة ماينكرافت. شباب، أنا خادم لكم وحاضر، وأي لعبة ببالك مثلا كتبوا لي إياها بالتعاليق، وإن شاء الله أشرح عنها بحلقة ثانية. نطلع منها. طبعا هاي أول حلقة، راح استمر. إذا تريدون استمر بالماينكرافت استمر، يعني اسوي حلقة 3 حلقات أو 5. نروح من هنا، كل شيء. اي شباب، انا مو هواي العب ماينكرافت طبعا، وشوي يعني بيها، يعني مو خبير بيها. نعم، شو لما طلعنا شباب، ما اعتقد منكم واحد ما يعرف لعبة ماينكرافت، لعبة مشهورة، واي واحد gamer او YouTuber ينزل عليه حلقة. ما شايف لي واحد ما منزل على لعبة ماينكرافت حلقة. اكو بيهم قليلين ما يعرفون هاي اللعبة. لا لا لا، تعالي يما، تعالي. خلينا نطلع منه. صغيرون هذا. هاد هاد أقولك. إيه، أنا علي. تعال. نعم شباب، لا تنسون استمر بلعبة ماينكرافت، استمر حلقات، اسوي بيها حلقات، 3 حلقات، 5 اكثر، واستمر بيها. شباب، هنا عندي كل شي عندي هنا. خلني كرفت تيبل خاصية هاي. اي عندنا شباب خشب هواي. والله شنو نقدر نسوي؟ باب وسرير، يعني طباخ. الحين نريد هذا الطابوق والعصا عندنا السيف، والطباخ يفيدنا طبعا، والصندوق عندنا وعصا الشباب. خلنا ناخذ الكريتيف. يس، أوه، يس. أنا وين رحت؟ خل أرجع لبيتي طبعا شباب. وين رحت أنا؟ تعال، تعال. هاي. يوم متعشى بيك اليوم. تعال أنت الصغير، تعال. لبسة زيه. هاي. هاي. نعم شباب، هاي كانت كل الحلقة، ولا تدون هاي كانت أول حلقة شباب طبعا، ولا إذا تدون استمر بلعبة ماينكرافت، خادم أنا استمر، ولا تنسون اللايك والاشتراك بالقناة، وانتظرون حلقات ثانية حتى ننزل حلقات أخرى عن لعبة ماينكرافت. باي شباب.